فقراء كله لهم. اكتب لك بالعباس، لك بالعباس، وما اريد احكي بيها وما اريد هاي. لك كان فلوسي نصها للفقراء. ايه. ما صدق؟ وعلي ما بس واحد سواها لله صدق، عباس من انطى هذا الولد خطيه، انطاه فلوس مال هو الموبايل. ترى راح تظل تعايره هاي مال ثلاث مواسم حتى. وبعد فرق. وعلى انا فايز باع، اعتبر روحي فايز. شوف. اعتبر إيه نسبه وتناسب، كل شيء اقوى منه باوع، فرق بسيط، انا فايز، اعتبر روحي فايز. نلعب اسئلة لو شلون؟ اسئلة، كل واحد اربع اسئلة ونروح اختم وانا اسد الحلقة. يعني ما تحكمني؟ ما احكمك، لا. لك اسال، نبدا انا. افضل مشهور في منصة التيك توك. عباس. عباس الشيباني. تمام. افضل مشهور في الانستغرام. يمكن هم عباس. لا، عباس سابار، مو مخلي اسمه بالانجليزي على مود التوثيق، عباس سابار بالانجليزي حساب.